شايفين كم عطر من تضغط من عندي تشم ريحة هاي واقفة، بس هنا هذا العطر ماكو شي واقف. تضغط من هذا العطر تشم ريحة غنم، وبعدين ورا شوية راح تفتح العطر، راح يفتح، راح يصير عطره طيب حلو. اسم العطر كمبودي، والسعر مالته بلاش بلاش 35,000. هاي الشيشية طبعا هاي سعرها بال100,000 او بال120، غالية كلش، يمي ب35. تعالوا افتح لكم هاي العلاقة ونقول يا الله، صلاة على محمد وآل محمد، ونبلش ونشوف شنو بيها وشنو محتوياتها. يا الله، صلاة على محمد وآل محمد. شوفوا هذا الاسم اسمه لابيرا جيمي، شنو اسمها. المهم تعال نشوف لكم هذا ديمي مدري ديما، حي الله ديما. هذا مرشوش طبعا مال الجو، هيك ترشه، الله شي يعني خنفشاري. الصلاة على محمد وآل محمد. العملاق اللي يخبل، سعره تقريبا بال170 مدري بال200، مدري ايش قد سعره. المهم ما ضابط سعره ايش قد. هذا شباب شوفوه، هذه اذا تريد تتقدم لحبيبتك شو تسوي؟ مدري البنية تقدم لحبيبها تضغط عطر من هذا. المهم كان رجال كان نسائي، فهو هذا مال حب، مال غرام، مال هالسوالف. يعني اذا عندك هاي حب وغرام اخذتها ما شاء الله. شوفوا ان هذه ايضا معطر مال جو يموت. صلوات على محمد وآل محمد. تعال عبد الصمد القريش او ابراهيم القريشي، العفو ابراهيم، مسك ابراهيم القريشي. بعد ايش تردون؟ ابراهيم القريشي والمسك مالته ايضا معطر جو يخبل ما شاء الله. طبعا هذا اللي ضغطت من عنده هذا يا بوي ايش حلاته، يموت العطر فد شي. هذا اسمه wow، يعني فعلا wow، من تضغط تظل تصيح wow wow. المهم wow تصيح. so mood so mood. هلا هلا هلا. شوف وين الحنتوش المحنتش بشويونه، هي شويونه بس شنو ضيم وضلايم ما شاء الله. صلوات على محمد وآل محمد. هلا هلا هلا. هلا flowers طبعا بشويونه همه ما شاء الله. الشويونات هواي، لو ما اصلي ما يظل بشويونه ترى، لانه اصلي وحلو. هذا شنو هذه؟ هذه اسمه الممسوح الاسم، ممسوح الاسم، وما ادراك من هو الممسوح. حي الله يمسح حياتكم مسح من الوجود. هذه ما اعرف اسمه بس انت تقدر تصوره وتعرفه. هذه يمكن اسمه ها لقينا سوبر مي بيو كوت بكوت ابو كوت، سوبر ميو بكوت، ما ادري شو اسمه. supreme بو cute، ها cute، يقول لك هذا cute باريس. هذا طبعا perfume باريس يسويك cute. اذا انت cute اضغط من هذا يسويك اكيت من ال cute. هو cute، عطر cute يعني من شكله، هو حنتوش محنتش. ما تشوفها كبيرته فوق مربع صغيرون. تعال نشوف لكم هذا ابو كرش، ابو كرش هذا من جماعة القصة. هذا شوفوا الله جماعة القصة. تعال تعال تعال. هذا شنو هذه؟ هذه ما بي شوي منه فما نعرضه، نتعب نعرض اسمه وهاي وما ادري شنو هي. هذه اسمه كيروتون، كيروتون، حي الله الكيرتون. هلا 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 هلا. تقول لك دهن ما تقول لك عطر. شوف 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 صح شويونه، بس هاي شويونه غير اذا تضغط من عندها تنسى عمرك، تنسى انت منين انصنعت. ما شاء الله ما شاء الله. زيت زيت، شوف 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 زيت زيت، بس هيك مسحت ايدي بطنه زيت مو عطر ضيم. هذا اسمه wild بيسلون باسوني باسون. هاي يقول لك بوسون يعني كضة بوسه، يعني تحط من هذا تروح تبوس. هلا هلا اللي ما يعرف يبوس ياخذ طبعا من عنده. هذا شوفوه تقول لك جبل بس شنو مايع. هذا اسمه ايفيد نيس ادفينس ادفينز او ادفاينز او ايفانديز ما ادري شو اسمه. المهم تعالوا هذه احرف ابجديه ما شاء الله. جان فان كان نالف، شوفوا هذه جان فان كلانف مدري كلانف مدري شنو هي. هذا لقينا صلوات feeling الله العربية للعود. هلا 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 بالعربية للعود. هذا شنو؟ هذه قصة بس هاي شنو؟ مكسورة ما ادري شنو هي، خربان هاي ما ضل بيها شيء. هاي ذبحة مكسورة ما ادري شنو ايش صاير بيها. تعال هذا شنو هذا؟ جيني كولدونت، جيني كولدونت ما شاء الله. الله حلو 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 ما شاء الله. جيبانيس او جيبانس. تعال تعال لك تعال. خلطات ماي، خلطات ماي اسمه هذا، خاص للشعر، يعني العتا شعر تاخذ من هذا. شوفوا شباب، هذا خاص للشعر، خلطات الماي. حلو حلو. هاي بنت النور، سلام الله على النور. هذا بنت النور، يا العتا نور، فهاي بنت النور، يعني ابوها نور مدري امها نور، المهم يعني ضوء، بنت النور يا هي الضوء. هاي اسمها جونتين جيت مدري شنو هي. المهم تعال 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 تعال. هذه شنو هذه؟ في very attractive كتف، يعني هذا للكتف مالك، لو تطقه بالكتف لو تحط للكتف، هي واحدة من الثنتين. تعال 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 تعال، شوف لنا، شوف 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 الجمال، حبشكلات. هذا هلا هلا، شنو هذا؟ هذا اويلي على هذا. intense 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 intense، ما شاء الله ما شاء الله. هذا ما ادري شنو هي. صلوات على محمد وآل محمد، صلوات على النبي صلوات. هذا ما ادري شنو، يقول لك اضغط وافتح وفره وما ادري شنو هي، جني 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 ما ادري شنو هي. هذه شنو هي؟ هذا اسمه argan oil، argan oil يعني oil حايط. لا شوف حايط، هذا يستعمل حايط، بس هذا مال بشرة، يعني مال جسم. of ماركو، ماركو. هذا اذا انت اسمك ماركو تعالوا لك يا ماركو. وين رحت يا ماركو؟ هذا زعيجي بس ايش ضال بي هذا؟ هذا ضال بي شويونه، ما شاء الله ما شاء الله. تحتون فيه. هذا شو اسمه هذا؟ هذا الاسم مالته ginger، ginger lime دكتور فينجز، فنجز، هذا فنجز، هذا الفنجز ما ادري شو فنجز. هاي جماعة التدخين ياخذون من هذا، ما اقدر اعرفها اخاف ينحظر الفيديو. هذا ماتش، حلو حلو، اسمه ماتش، حتى ال H حالاته ماتش. شوف شوف شوف، عود دوس، مو مشكلة، شمش لا يعني ماتش ماتش. حيا الله الماتش، الماتش ذاك الماتش. هذا FB FB، هي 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 هي. هذا اور مدري رو تو طائف، حيا الله الطافي، طافي مدري الطايف، يعني مطفي. هذا العطر يقول لك مطفي، شوفوه طافي، هذا اللي مطفي يضغط من عنده يطلع مطفي. ايش حالاته بعد يطفى من الجو نهائيا. هاي تردين ريلش يطفاه؟ جيبي ضغط عليه صار مطفي وما لك علاقة. هلا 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 بالمطفي، حيا الله المطفي. هذا السيروم اسمه انجلوت، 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 يصير صحصحة ويسوي مطفي. هذا اسمه سود مدري ود، ود مدري سود، يعني اذا تدين ود وياك مدري اذا سودة انتي بتخليني من هذا السود ايش راح تصيرين؟ راح تصيرين سودة، سودة المسودة، لا تصيرين حلوة، يعني اقول سودة ما تفيد، بس تصيرين حلوة. هاي جماعة السود ياخذنها. النوب شو تسوين؟ هذا اسمه The Body Shop، يعني body شو مو محل shop شباب، وهذا body جسم، وهذه the الجسم المحل، يعني جسم شو يسوي نفس المحل يمكن. المهم نشوف هاي العلاقة حليوة مرتبة ايش حالاتها، والسعر ببلاش، اللي يريدها على اول تم ياخذها وبالعافية. راسي على الواتساب. علاقة عطور متنوعة، وهذه الماركة عالمية، يعني قطعة واحدة بسعر العلاقة كلها، يعني هاي العلاقة كلها وهاي العطور كلها بسعر قطعة واحدة، يعني تاخذ لك قطعة واحدة تستفادها والبقية ببلاش، البقية ببلاش، بعد استفاديت منها ولا ما استفاديت هي ببلاش. المهم تاخذ لك قطعة واحدة كنت تستفاد بها. اما العلاليك اصلية وحلوة، شفتوا الدهن، شفتوا اول ما طلعته شلون دهن دهن، مو عطر ضيم ضيم، يعني العطر اعتبار دهن، من تحطه على ملابسك يلزق له لزقه، وداعتك لا شامبو ولا صابون يطلعه. ليش؟ لان دهن حبيب ولزق بملابسك، فانت تعوفه ما تعوفه. يعني الراس هاي العلاقة خليه يحكي ويقول، يقول انا رديتها. مزاد سفان العالمي 07706270946، و bye bye. ماكينة للبيع دريته ب100,000 شرط الشغل، بخور حلو، واهم شي عندنا هذا ابو الغنم، اللي عنده غنم ياخذ من هذا، يحط له عطر وما لك علاقة، شوية ويفتح ويصير يخبل المنطقة يشمونه، مو بس انت. bye bye.